يعطيك العافية حبيبي. الله يعافيك. شفتك ماشي لوحدك هون على الاوتوستراد، حامل علم لبناني وماشي على الاوتوستراد لوحدك، ليش؟ صحيح. اول شيء انا اسمي كريم حوا. العام اذا بقي بعد شهر بالبيت حتموت، فلازم الشعب يتحرك ليطالب السلطة لحتى تشتغل تجاه الشعب، مش تقفل هو بالبيت. طيب وليش نازل، ليش نازل مشي؟ نازل مشي لحتى العالم تشوفني نازل مسيره لحالي، تتشجع تنزل اليوم وبكره واللي بعده، لحتى يصير تغيير. لوين رح تكمل مشيك؟ نازل على وسط بيروت، في معي خيمة رح نصبها يا بوسط بيروت يا على اسرائيل. وشو بتقول لهم للعالم هلا؟ بدعي كل العالم تنزل معنا، تنزل معي لحتى نطالب بحقوق الشعب، لانه حرام، عن جد حرام. العالم حتموت ببيوتها، صدقوني. هلا الساعة تقريبا 2:30. الشاب ناطركم بساحة الشهداء. يعطيكم العافية، يعطيك العافية حبيبي. Thank you.